طيب دلوقتي هنتكلم بقى عن حاجة اسمها Trigonometric Integrals، ودي اللي هي بيبقى two trigonometric function مضروبين في بعض. يعني say مثلا زي ساين وكوزاين. يعني تعالوا نقول examples كده. ادي examples. عندي integration لساين باور 5x وكوزاين سكوير x dx. طيب هنا بقى لما الاقي عندي ساين مضروبة في كوزاين بحاول ادور على الباور الاود، فبشوف مين فيهم باور اود واخد منه واحدة. يعني انا عندي هنا الساين باور 5 هي الباور الاود، يبقى هخليها ساين باور 4x مضروبة في ساين x، والجزء التاني اللي هو الكوزاين سكوير x دي اكس. طيب انا ليه اخدت واحدة؟ عشان يبقى الساين دي هي الديفرنشيشن بتاع الكوزاين، فيبقى انا كده محتاج اخد الساين باور 4 دي احولها لكوزاين. ازاي بقى؟ هخليها 1 ماينس كوزاين سكوير اكس وكلها باور 2. ليه كلها باور 2؟ عشان الساين سكوير بس هي 1 ماينس كوزاين سكوير، فالساين باور 4 يبقى كانها ساين سكوير وساين سكوير، يبقى 1 ماينس كوزاين سكوير وكلها باور 2، يعني كانها مكرره مرتين، مضروبه في الساين اكس اللي موجوده عندي ديت، مضروبه في الكوزاين ايه سكوير اكس دي اكس. طيب هنا ممكن لو عملت لت ان اليو بتاعتي بالكوزاين اكس يبقى الدي يو بنيجاتيف ساين اكس دي اكس، يبقى هقدر اعوض بيها، بس اخلي جنب الساين يكون فيه ماينس، يبقى لازم اضيف ماينس بره. طيب تعالوا بقى كده ايه نشوف ايه الجديد اللي هيطلع لي او ايه الانتجريشن اللي هيطلع لي. يبقى نيجاتيف انتجريشن، هنشيل بقى كل كوزاين موجودة عندي واحط مكانها اليو، يبقى 1 ماينس يو سكويرد وكلها باور 2 مضروبة في يو سكويرد دي يو. طيب تعالوا نفك البراكت، يبقى عندي هنا 1 ماينس 2 يو سكويرد بلس يو باور 4، الكلام ده كله مضروب في اليو سكويرد دي يو. دخل اليو سكويرد جوه، فيبقى يو سكويرد ماينس 2 يو باور 4 بلس يو باور 6 دي يو. يبقى نعمل انتجريشن، نزود الباور ونقسم على الباور الجديد، ونرجع تاني اليو بتاعتنا بالكوزاين. يبقى كوزاين باور 3x over 3 ماينس 2، طبعا ماينس دي بره فهي بتحط عليها براكت كلها، 2 كوزاين باور 5x over 5 بلس كوزاين باور 7x over 7 after bracket واقول بلس دي. طيب تعالوا كده نشوف برضو واحدة كمان اللي هي برضو فيها كوزاين وساين. يعني عندي integration كوزاين باور 3x over الروت ساين x. طيب انا عايز اخليها ساين في كوزاين، يعني ممكن نخلي الكوزاين دي تطلع فوق وتبقى كأنها ساين x باور النيجاتيف هاف دي x. طيب هنلاقي كوزاين هنا ان هي اود، يبقى هاخد واحدة من الكوزاين، يبقى كوزاين سكوير، وادي الساين x باور نيجاتيف هاف، وادي الكوزاين x اللي انا خدتها دي x، وحول الكوزاين سكوير ل 1 ماينس ساين سكوير اكس، وهنا الساين اكس باور نيجاتيف هاف زي ما هي، وهنا الكوزاين اكس دي اكس نفس الكلام. لو عملنا ليت يو بالساين يبقى الدي يو بتاعتي هتبقى كوزاين اكس دي اكس. اعوض هنا في الانتجريشن بتاعي، يبقى 1 ماينس يو سكويرد في براكت، يبقى عندي هنا دي يو باور نيجاتيف هاف دي يو، هدخل اليو دي جوه، يبقى مرة يو باور نيجاتيف هاف ماينس 2 ماينس هاف، يبقى يو باور 3 اوفر 2 اللي هي كأنك بتقول 1.5 يعني. نعمل لها انتجريشن، يبقى هزود الباور، يبقى يو باور هاف اوفر الهاف اللي هي اليو باور نيجاتيف هاف، وهنا 3 اوفر 2 هخليها يو باور 5 اوفر 2 اوفر 5 اوفر 2، ونرجع اليو تاني بتاعتنا طبعا بلس سي، ونرجع اليو تاني بتاعتنا للساين اكس باور هاف اوفر هاف ماينس الساين اكس باور 5 اوفر 2 اوفر 5 اوفر 2 وبلس الكونستنت. طيب حلو قوي ده لو لقينا ساين في كوزاين. طيب لو لقينا مثلا نفس الكلام بس الساين او الكوزاين بتاعتي even، يعني مثلا عندي انتجريشن ساين سكوير اكس في كوزاين سكوير اكس، الاتنين دلوقتي even،
فانا مش هعرف اخد واحده، بحول الاتنين بالدبل انجل. يبقى الساين سكوير هي هاف 1 ماينس كوزاين 2x، ودي الرول بتاعت الدبل انجل، ملتبلايد في الكوزاين سكوير اللي هي برضو بتتحول لهاف 1 بلس كوزاين 2x. دي الرولز بتاعت الساين سكوير بتتحول ليه والكوزاين سكوير بتتحول ليه لو انا بحولها بالدبل انجل. اظبطها، ادي 1 اوفر 4 دي بره، وهنا 1 ماينس كوزاين و1 بلس كوزاين، يبقى كانك بتقول 1 ماينس كوزاين سكوير 2x اللي هي نفس فكره الكونجكت. طيب 1 ماينس كوزاين سكوير دي اللي هي ايه؟ ساين سكوير 2x. طب هنلاقي الساين سكوير دي برضو يبقى محتاج احولها بالدبل انجل، يبقى هخلي الانتجريشن بتاعي ادي ال 1 اوفر 4 ساين سكوير هنخليها 1 اوفر 2 1 ماينس كوزاين 4x بقى، عشان اللي فاتت دي كانت 2x يبقى انا هخليها دبل انجل يبقى 4x، زي ما حصل كده في اللي فوق لما هي كانت ساين x خليتها انا ايه كوزاين 2x. يبقى لما اكون ساين سكوير 2x هخليها انا ايه هاف 1 ماينس كوزاين 4x، خليها دبل انجل 1 اوفر 4 و 1 اوفر 2 يبقى 1 اوفر 8، ده كونستنت ارميه بره. اعمل انتجريشن لل1 يبقى x، انتجريشن للكوزاين يبقى ساين 4x اوفر ال4 وبلس الكونستنت. طيب ده كده لو ساين في كوزاين. طيب افرضوا بقى عندي سيك في تان، يعني مثلا عندي انتجريشن لسيك باور 4x وتان باور 4x، ببص على الباور بتاع السيك، فانا عندي السيك هنا ايفن يبقى هاخد منها 2، اول ما الاقي السيك بتاعتي ايفن اسحب منها 2 على طول، وهنا يبقى التان باور 4x وادي السيك سكوير اللي انا سحبتها من السيك باور 4. طيب يبقى عندي هنا السيك سكوير هحولها لتان يبقى 1 بلس تان سكوير اكس، وانا عندي هنا تان باور 4 اكس مضروبة في سيك سكوير اكس دي اكس. يبقى لو عملت لت ان اليو بالتان اكس يبقى ساعتها دي يو بالسيك سكوير اللي احنا خدناه او اللي احنا سحبناه في الاول. يبقى انا عندي الانتجريشن هنا 1 بلس اليو سكويرد وهنا يو باور 4 دي يو، دخل اليو بتاعتك جوه يبقى يو باور 5 سوري يو باور 4 زي ما هي يو باور 4 ويو باور 6 دي يو، لما اجي ازود الباور هتبقى يو باور 5 اوفر ال 5 تاني يو باور 5 اوفر ال 5 بلس اليو باور 7 اوفر السبعة وبلس الكونستنت، وارجع تاني اليو بتاعتي للاكس. طيب لو عندي بقى مثلا السك مضروبة بقى باور 3x مضروبة في تان باور 3x، هنا الاتنين اود، فيبقى هاخد واحدة وواحدة، يبقى انا عندي هنا سك سكوير وتان سكوير، يبقى يفضل لي سك اكس تان اكس اللي انا ايه سحبتها من هنا ومن هنا دي اكس دي اكس. يبقى انا عندي هنا السك سكوير هتفضل زي ما هي، واحول التان عشان الديفرنشيشن بتاع السك هو اللي موجود، يبقى اخليها سك سكوير اكس ماينس 1 مضروبة في سك اكس تان اكس، يبقى حالت ان اليو بتاعتي حالت ان اليو بالسك اكس يبقى دي يو سك اكس تان اكس دي اكس. اشيل السك اكس بتاعتي اخليها يو سكويرد، يو سكويرد ماينس 1 دي يو، اعوض او ادخل اليو بتاعتي يبقى يو باور 4 ماينس اليو سكويرد، هزود الباور واقسم على الباور الجديد واقول بلس سي وارجع تاني اليو بتاعتي للسك. طب لو عندي بقى كوزاك هتفرق في حاجة؟ هي نفس الكلام، السك زي الكوزاك بالظبط، يعني لو عندي كوزاك باور 6 اكس دي اكس هي نفس الفكرة، كأنها سك باور 6، يبقى هاخد منها 2 برضو، يبقى اقول كوزاك باور 4 اكس وهنا كوزاك سكوير اكس دي دي اكس. هحول الكوزاك باور 4 بقى الكوتان اللي هي كوتان سكوير بلس 1، وهنا دي كأنها كوزاك سكوير وكوزاك سكوير يبقى هنا باور كام 2، وهنا الكوزاك سكوير اللي احنا سحبناها زي ما هي، حالات ان اليو بتاعتي بكوتان يبقى دي يو بنيجاتيف
كوزيك سكوير اكس دي اكس. يبقى انا بس محتاج اضيف نيجاتيف جنب الكوزيك هنا ونيجاتيف بره. يبقى انا عندي الانتجريشن نيجاتيف يو سكوير بلس 1 باور 2 دي يو. فك البراكت يبقى يو باور 4 بلس 2 يو سكوير بلس 1 دي يو. نزود الباور ونقسم على الباور الجديد. وبعد كده في الاخر خالص طبعا هنرجع اليو تاني بتاعتنا للكوتان اكس. طيب في مشكلة كده في الكلام دوت؟ طيب اخر فكرة عندنا هنا، لو عندي بقى ساين 6 اكس مثلا مضروبة في ساين 2 اكس. هنا بس بقى الانجل اللي جوه هي اللي مختلفة. طيب نعملها ازاي؟ كان في رولز كده زمان كانت بتقول لنا ايه لو فاكرينها. لو عندي ساين A plus B كانت بتديني ايه؟ ساين A كوزاين B بلس ساين B كوزاين ساين B كوزاين ايه؟ كوزاين A. طيب وفي نفس الوقت لو انا عندي برضو بلس او ماينس طبعا، وهنا برضو بلس او ماينس. لو انا بقى عندي كوزاين A بلس او ماينس B دي برضو بتساوي كوزاين A كوزاين B ماينس بلس ساين A ساين B. يبقى انت بتشوف هنا المسألة بتاعتك ايه؟ انا المسألة بتاعتي هنا ساين وساين. يبقى فين الساين والساين عندنا في الجزئيات ديت؟ موجودة هنا اهي، موجودة في دي في الكوزاين. طيب تعالوا كده نجرب بقى ايه، نفك. نكتبها بالازرق. لو انا عندي كوزاين A بلس B دي بتساوي ايه؟ احنا قلنا كوزاين A كوزاين B بس ماينس ساين A ساين البي. طب نفس الكلام في الكوزاين A ماينس B. الاختلاف هيبقى الساين اللي في النص، يعني دي هتبقى بلس وهقول هنا ساين A ساين B. طيب لو احنا قلنا بقى عملنا كوزاين A ماينس B ماينس كوزاين A بلس B، فيها مشكلة؟ هيديني ايه لما اجي اعمل ده ماينس ده؟ تعالوا كده نجرب. شوف بقى انا عايز اعمل الايكويشن اللي تحت دي ماينس الايكويشن اللي فوق دي، ايه اللي هيطلع؟ ده هتلاقيه طار مع ده، وهيفضل لي هنا ساين A ساين B ماينس ماينس ساين A ساين B، يبقى هتبقى ايه؟ بلس. يعني كأنك بتقول بالظبط 2 ساين A ساين B. يعني انا ممكن في الاخر هنا اروح قايل ان الساين A ساين B دي بتساوي ايه بقى؟ هاف، نكتبها هنا الاول، بتساوي هاف 1/2 لإيه بقى؟ لكوزاين A minus B minus كوزاين A plus LB. طيب نكتبها تاني بس آخر الحتة دي عشان تبقى واضحة. عندي هنا تبقى كوزاين A plus LB. حلو أوي. يبقى أنا هنا ممكن الساين 6x والساين 2x دي، يبقى أنا عندي هنا بقى السؤال اللي هو كان فيه الانتجريشن الساين 2x أو الساين 6x والساين 2x هفكهم بقى بالطريقة اللي ورا دي. يبقى هخليها ايه؟ مرة الاتنين ماينس بعض ومرة الاتنين بلس بعض. يبقى هتبقى هاف كوزاين 6x ماينس ال2x بلس أو ماينس الكوزاين 6x بلس ال2x. يعني كأنك بتعمل انتجريشن لدي دي اكس دي اكس، يعني بتساوي الهاف ده نرميه بره، يبقى كأنك بتعمل بالظبط كوزاين 4x ماينس ساين أو ماينس كوزاين 8x دي اكس. فأنا بنيجي نعمل انتجريشن لكل واحدة خلاص هتبقى سهلة بقى. يبقى عندي كوزاين دي هتبقى ساين 4x على 4 ماينس ساين 8x على
ال 8 واقول بلس سي. نفس الكلام بقى لو فكرنا في اي واحده من دول. يعني لو طلب مني مثلا او في السؤال هنا في كوزاين ايه كوزاين بي، يبقى هعمل الاثنين دول بس هعملهم بلس عشان ما يطيروش بقى، ودول بس الجزئيه دي اللي تطير اللي هي ساين ايه ساين بي وساين ايه ساين بي. نفس الكلام برضو لو عندي ساين ايه وكوزاين بي، يعني ساين الاولانيه وكوزاين الثانيه، نفس الفكره، يبقى هعمل واحده ببلس وواحده بالماينس ونشوف هنعمل بلس ولا ماينس للتو ايكويشنز دول. طيب في حد عنده مشكله في الكلام دوت؟ تمام، جود لك.